هوريكم على حاجه ممكن ما تاخدش بالك منها قوي، بس بما ان الواحد شغال في التسعير هي حاجه هبله، بس هوريكم. بصوا على اليافطه اللي قدامك بتاعت ارنست ديت، واليافطه اللي بعدها بتاعت المحل اللي بعدها برضو، هتلاقوا فيهم حاجات زي سبايكس كده. سبايكس دي بتاعت ايه بقى؟ الناس في الكومنتس تقول لي ايه الحاجات دي بتاعت ايه. فكر كده ثواني، تخيل كده ممكن تكون محطوطه ليه. يعني بص على اليافطه حتى بتاعت المحل اللي هناك كمان، ممكن نعمل زوم عليها. دي حاجه اسمها ايه بقى يا جماعه؟ دي حاجه اسمها بيرد سبايكس. الناس اللي عملت جاسنج صح، ودي حاجه معموله عشان الطيور. في كندا هنا بتقف على اي حاجه اكتر من تقريبا من 8 سم ولا حاجه، ف 4 انشز تقريبا. فهم بيعملوا البتاعه دي، الواحده منها تقريبا بسعرها ب $130. حتى هتلاقيها بص على الكاميرات حتى بتاعت البتاع اللي فوق ده. يعني بص كده على كل الكاميرات اللي هي موجوده دي، البيمز اللي هي الستيل بيمز دي، عشان هتلاقي الطيور بتعمل عليها عشش. وهنا ممنوع ان انت تطرد الطيور، فهم من اول كده من اول على طول يقول لك ايه، احنا هنعمل البيرد سبايكس دي. لو كنت تعرف الموضوع ده اكتب لي في الكومنتس وقول لي كده بتتعاملوا مع الطيور ازاي في بلدكم. مع السلامه.